Salut, je comme l'équipe, l'imagine في vidéo جديدة 2 mois sans aucune vidéo على بالي الغالب كان عندي لي زيتود. اليوم جينا في فيديو جديدة غادي نهضروا على اون كاميرا اللي كاين بزاف ناس راهم محتارين منها اللي هي لا كانون M50. لا كانون M50 غادي اليوم نعرفوا اسكو مليحة لا فوتو اسكو مليحة لا فيديو، لو بوتي بروبليم اللي كاين في لي زوبتيك تاعها، لو بري تاعها من وين يبدا حتى لوين، اي فينالمون اسكو تستاهل تشري لا كانون M50. انترو. Alors Canon M50 c'est une caméra mirrorless، يعني ما فيهاش المرآة اللي توري لك، ماشي كيما الدي اس ال ار يكون فيها مرآة هي ما يكونش فيها مرآة. ان شاء الله بروشينمون نديرو فيديو نشرح لكم لا ديفيرونس بين mirrorless و دي اس ال ار. Alors c'est une caméra avec un capteur 24 mégapixels 24,2 pour être précis, avec une monture Canon M ماشي EF اللي نلقوها في دي اس ال ار الاخرين كيما 600 دي 500 دي 1200 دي كيما 5 دي تاني. لا مونتور M ماشي كيما الار كيما EOS R ولا الار 5 اللي خرجت عليه، لا مونتور تاعها جايه سبيسيال وحدها، وهذا هو البروبليم اللي غادي نلقوه من بعد دوك نعاودو نهضروا عليها. افيك ان بروسيسور ديجيت 8 اللي خرج en 2018 نلقوه في لا غام تاعها 800 دي 200 دي 250 دي، بروسيسور مجهد بزاف يعطيك كاليتي مجهده بزاف. pour le moment elle est parmi les meilleures caméras qualité prix، يعني بارابور البري تاعها شتمد لك كاليتي. هي خدمت سبيسيالمون pour les vlogueurs من خفيفه اي تو، mais انا جو trouve باللي elle peut faire du professionnel très facilement. زعما كاميرا très pro. par exemple انا درت بها دي شوتينغ سي اكستراوردينير. باش تشوف كاع لي طرافو تاعي ولي شوتينغ تاعي فيزيتي انستغرام تاعي غنخليه لكم هنايا، كيما درت بها دي طرافاي بروفيسيونيل بور دي كليون اوسي. وميم ما ديرنيير فيديو يوتيوب اللي قبل هادي كيف تختار كاميرا المناسبه لك فيلميتها بالكانون M50. دخلوا شوفوها باش تشوفوا كاليتي ديماج كي دايره اي تو pour avoir une idée. Alors les points forts à la Canon M50. Premièrement خفيفه فيها que 390 grammes، ماشي même pas واصله 400 grammes بلا l'optique bien sûr. Deuxièmement فيها un viseur OLED، فيها un viseur linéaire OLED يعطيك les vraies couleurs و les vraies lumières اللي تشوفهم داخل فيه، ماشي كيما كلكو فيزور كي تشوف الكاليتي ديماج ماشي شابه شغل غيرك تشوف باش تشوف كادراج تاعك كي تشوف. لا هاد الفيزور تاعها يعطيك بيان لي ديتاي تاعها. Troisièmement un écran orientable 180 degrés، سما تبغي تفيلمي هاك تبغي تفيلمي كيما هاكا، ملي تبغي تفيلمي هاكا تساعدك تفيلمي تشوف هاكا تصور وراك تشوف الاكرون تاعك شي راهي شكاين شكاش. Quatrièmement دير لا 4K à 30 fps، صح لا 4K تاعها elle est croppée un peu. Quatrièmement دير 120 fps في ال 1080p، اللي يبغي يدير فيديو سلو موشن دي تروك ديرهم بال 1080p. Cinquièmement الاوتو فوكس تاعها هو اوتو فوكس لو ميور تاع كانون ديول بيكسل اوتو فوكس، فوكس رابيد بزاف وفي ديتيكسيون دو فيزاج تبع وجهك هكا يقعد توجور معاك. اي بوي ابري لي بوين فابل تاع كانون M50. اولا في ال 120 اف بي اس ما فيهاش الاوتو فوكس، صافو دير لك دير المانيوال اوتو فوكس وحدك، وانا هذا ما يديرونجينيش باسكو اغلبيه نخدم بالمانيوال اوتو فوكس. دوزيامون لا باتري تاعها ناقصه بارابور لي موديل اللي لا ميم كاتيجوري تاعها. باغ اكزومبل لا 800 دي دير لك 600 كليك الوغ كو هادي دير لك غير 200 كليك، باتري تاعها ناقصه شويه. Troisièmement لو بروبليم تاع لي مونتور. البروبليم تاع لي مونتور سي كو قلال ماشي غير المارشي الجيريان، ماشي غير في المارشي الجيريان، ميم المارشي برا في بلادها وغادي تلقى لا مونتور كانون ام قليله بزاف، مي يا اون سوليسيون وهادو معانا. الوغ وصلنا لا بارتي وين غادي نهضر لكم كيفاش انايا تعاملت مع لي بروبليم اللي كاينين في الكانون M50. ماشي دي بروبليم مي دي بتيت هكا استوس باش تسهل عليكم لوتيليزاسيون تاع كانون M50. برومييرمون باتري انا بور موا لحد الان مازال ما ديرها بيا الباتري ونطيحهم با، مازال اشاك فوا ندير لا فيديو لا فوتو توجور لا باتري تشد لي. اللي خاف
يشري دوزيام باتري تو سامبلومون. دو باتري قادر تفيلمي كاع النهار زعما ماشي كاع النهار مي بون قادر تفيلمي لا ماجوريتي تاع النهار بيان سور غادي طفي الكاميرا ما تكونش تفيلمي. الوغ دو باتري ماكسيموم 3 باتري راك اليز. انا بعدا اون باتري راني تري بيان بيها مي راني مكوموندي اون دوزيام باتري و جو فو كونساي تاني تشرو اون باتري. دوزيامون كيفاش تعاملت مع البروبليم تاع لا باك. البروبليم تاع لا باك إلي سامبل ما عليكم الا تشرو فيلتروكس. هادي ستون باغ، هادي ستون باغ فيد بالداخل. منا تعطيكم لا مونتور ام ومنا لا مونتور اف. غادي تركب هاد الجهه في الام سيكون تاعك وهاد الجهه يركب فيها لوبتيك اف اللي موالفين نلقوه تاع كانون اللي هو متوفر بزاف. لوبتيك اف غادي تلقاه غير هو. وبهاد العفسه غادي تقد تيليزي لوبتيك تاعك. كون جيت روماركي السنين شوين جايين هنا وعاودين هنا غير هما السنين غير هما. بويسك لا باغ من الكانون لا فيتيس تاع لوطو فوكس تقعد لا ميم والكاليتي ما تنقصش باسكو تو سامبلومون ما كانش زاج هنا اللي غادي ينقص لا كاليتي سما غادي يقعد لو ميم اوبتيك. نعطيكم ان اكزومبل هنايا غادي نحكمو المسيكون تاعنا ميرو لس هاك شو كي دايره. نركب لا باغ هنايا et après on peut utiliser par exemple 85 اللي درت لها مراجعه. غادي نخليكم هنايا باش تشوفوا مراجعه تاع هاد العدسه وهي افضل عدسه بورتري بور مو. تلصق هنا سي بون. عندكم لوبتيك اف يوتيليزيناه في الباك ام نورمال. لا فيتيس تاع اوتو فوكس تقعد لا ميم وكاليتي تقعد لا ميم زعما سي سوبر. ان تري بون ترافاي دو لا بار دو فيلتروكس. هاد لوبتيك كاين في المارشي الجيريان كاين يسوفي تحوس عليه. نورمالمون انا شريته ا 10000 دينار مي هذاك هو من 10000 دينار 15000 دينار مي سا ديبون سي ا فو دو فوار. Alors finalement, la Canon M50 مليحة la photo, bien sûr que مليحة la photo. مليحة la vidéo, bien sûr que مليحة la vidéo. La Canon M50 c'est un hybride, il dit les deux, il dit la photo, la vidéo, en même temps avec des qualités incroyables. Le prix تاعها من وين يبدا حتى لوين؟ يبدا من 10 مليون حتى ل 11 مليون، سا ديبون شحال من كليك، سا ديبون القاوة تاعها كي تكون دايرة. قادر في الجديدة تلقاها 12 مليون، مي سا ديبون. اسكو تستاهل باش تشروها؟ بيان سور، زعما في لاغام تاعها الي لا ميور. ومام الناس اللي تحوس دير فلوغ سي لا ميور باش دير فلوغ. راك كيما هاك راك تفلوغي بيها، دير هاكا وراك تفلوغي بيها اليز. غادي تقولوا لي يونس انا ماكش درنا فلوغ. بون بروشينمون راه كاين فلوغ راه جاي، غادي يكون فلوغ غير هاكا، غادي يكون كاين فيه كونتوني باسكو ما غاديش نحط فلوغ تاع حياتي غير هاكا. ستي توند وصاي واللي ماش ابوني. الوغ رانا وصلنا لا فين تاع لا فيديو ليكيب. جيسبر تكونوا استفاديتو، جيسبر ديتو اون ايدي كوريكت على لا كانون ام 50. لما نوصيكم دعمونا بان تي جيم، الا ما راكش ابوني ابونتوا باش كاع لي نوفيل يوصلوك في الوقت. اي ميرسي بور فوتر طون، ميرسي بور فوتر انتونسيون et